والاستاذ محمد والاستاذه منال، احمد شكري واحمد حمدي واحمد خالد. وانت موبايلك بيجيب زغلله ليه احيانا؟ عايزه حضرتك كده تقيمي لي، همسك واحد كده يعني واحد. احمد شكري، ايه راي حضرتك في صوتك؟ انا هتكلم على مستوى الاربع مواهب. انا شايفاهم ان كلهم مستويات كويسه، كل واحد بيمتاز عن الاخر في شيء. الاربع اصوات محتاجه شويه تدريب نفس، تدريب صوت. ممكن ينتسب لمعهد الموسيقى العربيه. لازم تدريب قبل ما تبتدي تتعرض قدام على الشاشه، او تبتدي تغني بصوره جديه قدام الاوبرا، او تغني بصوره جديه في مسرح. اصول الثقافه يا جماعه، الهيئه العامه لاصول الثقافه موظفه هذه المواهب، موظفه لها موسيقى جيده جدا ومايسترو كويس قوي قوي. اي قصر ثقافه جنب بيتك هتلاقي فيه تدريب لصوتك. انتوا الاربعه ما شاء الله اصواتكم جميله، وبتمنى لكم كل التوفيق. تمام. استاذه منال، يعني الأربعة يعني أصواتهم جميلة والخامة جميلة، بس محتاجين برضو، يعني أنا مع الأستاذة إيمان، محتاجين إن هم يعني يتدربوا أكتر شوية على أساس يوصلوا يعني درجة الصوت الجيدة اللي إحنا بحيث إن إحنا نقدمها نصيغها أو نقدمها في قالب جيد للجمهور. يتدربوا زي ما الاستاذه ايمان قالت في اصول الثقافه وفي قصر ثقافه. اي انسان منهم قصر ثقافه، يعني اي اقرب قصر ثقافه لسكنهم. ما تنسيش حضرتك ده اول مره يطلعوا على الشاشه، يعني كمان برضو الخامه حلوه، بس هو يعني ممكن يكون بقى شويه قلق شويه عشان الموسيقى فيها زي معهد الموسيقى صح. ما شاء الله اصوات ممتازه، بس محتاجين شويه تدريب صغيرين وشويه ملاحظات، هم متوترين بس شويه عشان اول مره. معلش اول مره فلازم نشجعهم ان شاء الله يتدربوا ويبقوا ممتازين ان شاء الله، ويبقوا ان شاء الله باذن الله. بشكركم، نورتوني وصوتكم عجبني، وهيبقى في تصفيه ان شاء الله عشان نختار احسن الاصوات فيكم عشان يتعمل له فيديو كليب ان شاء الله. احمد شكري واحمد حمدي واحمد خالد ورأفت خيري مشرفتوني واسعدتوني. الاستاذه ايمان، الاستاذه منال، الاستاذ محمد سويلم، اتشرفت بيكم ونورتوني بجد بجد. حلقه جميله ودسمه ودمها خفيف، ويا رب تكون خفيفه على قلبكم اعزائي المشاهدين. وبرنامج ايد في ايد كل يوم وكل اسبوع في ايد في ايد. بكره معاه زين، خليك قاعد جنبه عشان بكره تبقى جنبه. باي باي اعزائي المشاهدين، باي باي.